شوربه خضار، بس مش شوربه خضار عيانين، لا حلوه بقى. هناخد بصلايه، يعني مش هسلق وارمي فيها الخضار وخلاص، لا نعمل شوربه خضار محترمه بقى تفتح النفس. هفرم كده ايه، بصله هناخد بقى كده الايه اللحمه. بحب اخترع اكل جدا، يعني انا لو انا عملت كتاب باختراعاتي بس هعمل موسوعه والله. ولازم واحده واحده بقى، محتاجه تبقى ارفع شويه، ممكن ناخدها اربع ارباع كده. مين معايا؟ هاخد بقى مكعب مرق اللحمه كده ازود طعامتها بقى كمان من كنور. ناخد اتنين للكميه دي واسيبها بقى ايه تستوي معاها لغايه اللحمه ما تستوي تماما. ابدا اضيف لها ايه الخضار.